On est là, on est là. Oui, on est جاية ها. Festival. هيا ولك رايح منا l'ascenseur. تلفت لي. Le manager راهو شباب علينا. ال manager. هو راهو ال beau gosse. مانيش بابيون. ما نقولهمش على لا ما نقولش صرا. على بالنا. نقول لهم؟ لا لا لا. لا ما نقولهمش. شو صرا ما على باليش. طارت لي سنة لا ما قديتش نشدها. نديكم العقب وديروها ان شاء الله، ان شاء الله بربي. خالد سعداوي merci la chanteuse تاعنا حبيبتي، ميرسي يعطيك الصحة. كوثر ميرسي. علي، الناس اللي جاو من Alger يعطيهم الصحة. 1, 2, 3, vive l'Algérie, 3, 2, 1, Hani, number 1. Qatar number 1 et Dalila number 1. Bon. 2022, Miss MS. Numéro 2, Slimane Kamila. Zarika. Mister numéro 2 مبروك عليك Miss امازيغ 2022. سيما حلالي. زغريتا الوليات. نقول لكم 3 2 1 واش تقولوا لي؟ نتوما واش تقولوا معايا les amis تاعنا تاع سناب؟ كي نقول لكم 1 2 3 تقولوا لي واش؟ Bon la miss راهي عندي وال miss 1 راه 2 3 عندي. Vive l'Algérie. نشوفكم نتوما تصوروا معنا. انا 3 مو هذا 2 1 هو اللي يدي la miss. دليلة ميستر. Number 1. La miss. 3 2 1 هيا لا. كوثر number 1. 3 2 1 L'hôtel L'Horizon Bleu à Tagnaout. Tu as gagné aussi un abonnement d'une année chez Olympia Gym. زيد شكون يعطيك cadeau؟ Franchement تاني عطاك cadeau surprise ومن بعد يكون على بالك شنو هو. عادي يا.